تطلقوني أذهب، ثم آتي إليكم بثروة، بمال لم تحلموا بمثله يوما. اطلقوني، اطلقوني، اطلقوني. هل بلغ طليطلة؟ ليس بعد يا مولاي، ولكنه يزحف إليها ويدمر كل ما يلقاه في طريقه. ماذا سيكون منك يا مولاي إن سقطت طليطلة؟ عندما أفرغ من ابن عمار سأرجع إلى إشبيلية، فإشبيلية مهددة بعد طليطلة. سنخلي لكم الحصن. هذا الحصن لا يهمنا، يهمنا من كان فيه. أنباء تضيق بها النفس، لكننا لا ندري بعد ما فيها من صدق وما فيها من مبالغة بسبب بعد الشقة. ما لنا ولهذه الأنباء التي تأتي من ديار بعيدة؟ أليست الأندلس من ديار الإسلام يا ابن عائشة؟ بلى، لكن أهلها تنكروا للإسلام فهان أمرهم على عدوهم. ليس أهلها، قل ملوكها الذين انغمسوا في الملذات وصرفهم متاع الدنيا فضاعوا وضيعوا. تابعوا ما يجري في تلك الديار. وماذا نملك لها؟ وماذا كنا نملك لبلاد المغرب قبل أن يدعونا الله بدعوته للجهاد؟ أما كانت قبائل المغرب وديارهم أسوأ حالا؟ هذه ديارنا أيها الأمير. كل ديار الإسلام ديارنا، فلا تبعدوا مهما بعدت عما يشغلنا. لقد بعثت بالرسل إلى ملوك الأندلس أستعرضهم وأستنجدهم، ولم ترد من أي منهم استجابة أو رد بالنهوض لدرء الخطر عن طليطلة. وجيشنا على أهبة الاستعداد للقتال. بعثت إلى المعتمد بن عباد؟ يا مولاي، إذا كان ملوك الأندلس كلهم على هذا، وليس بينك وبينهم العداء الذي بينك وبين ابن عباد، فأي جدوى في أن نبعث إليه؟ أيقود الملك ألفونسو الجيش بنفسه؟ أوكل لغيره من قادة جيشه يا مولاي. وددت لو ألقاه وأن أنظر في عينيه لأرى إن كان يذكر إحساننا إليه. هل ماتت ذاكرتك كما مات ضميرك يا ابن عمار؟ يا مولاي اصمت ولا تتكلم إلا حين أذن لك. أما صاحبتك العمر كله؟ أما أقلت عثراتك؟ أما رفعتك وأحللتك المكانة التي لم يبلغها أحد غيرك من نفسي ومن ملكي؟ لا أنكر شيئا مما قاله مولاي أبقاه الله، وإن أنكرته لشهدت به علي الجمادات فضلا عمن ينطق، ولكني عثرت فأقلني، وزللت فاصفح عني. هيهات هيهات يا ابن عمار، فإنها عثرة لا تقال وزلة لا تغتفر. ضللت وأغواني الشيطان بالسلطان. أما كان في ملكي وسلطاني رفعة لك؟ خدعت أعيان مرزية وأخذت البيعة منهم لنفسك، وخطب لك أئمة المساجد، وكنت تدخل الشعراء عليك وتسقط ذكري. أقر، لا أنكر، إنما لي في صفح مولاي رجاء. أغلقت كل أبواب الرجاء يا ابن عمار، فما كنت بدوني إلا أفاقا متصعلكا. أبعدوه عن وجهي يا مولاي، وصفدوه بالحديد والأغلال.
هيئوه لتذهبوا به إلى إشبيلية. هل حدد مولاك متى؟ لا أيها الأمير، فإنه يتهيأ بعد أن يترك قرطبة في أيد أمينة عليها، فإن خيانة ابن عمار قد أثرت فيه. وابن عمار؟ سيبعث به إلى إشبيلية، فإن تسلمه مولاي الأمير فليضعه في سجن مكبلا عند بوابة القصر ليراه مولاي وغيره في الدخول والخروج. متى ترجع إلى قرطبة؟ لا أرجع إلى قرطبة، فأنا من جند إشبيلية وقد عدت إليها. فاذهب وانضم، فإن والله في هذه الأيام العصيبة بحاجة لكل رجل. أليس هذا ابن عمار الذي كان حين يمر في السوق تتطلع العيون إلى تكبره واستكباره؟ إنها الدنيا يغدر بها المفسدون فتغدر بهم. حقا لم أرى، ولكن نقل إلي من شاهد. ما بك؟ حسبتك تكونين مسرورة لهذه النهاية التي يساق إليها ابن عمار. لن تكون نهايته، سينقذه مكره. أي مكر وهو على هذا الحال؟ سيعفو عنه مولاك المعتمد، ففيه ضعف تجاه هذا الرجل. لا خوف على مرسية بعد أن خرج ابن عمار منها، جندك فيها يحفظها لك. لا أريد أن يحفظها الجند، بل موالاة أهلها. أهل مرسية ما كانوا يريدون البقاء تحت حكم ابن طاهر، ونفروا من ابن عمار وثاروا عليه، وما عرفته فيهم أن أهل مرسية ولاءهم لمولاي المعتمد وآل عباد. احمل كتابي هذا إلى أهل مرسية، تقرأه عليهم وتنشره بينهم، إلى أن أنتدب من يتولى مرسية باسمنا وتحت سلطاننا. والجيش يا مولاي؟ الجيش يبقى منه من يحفظ الأمن فيها، ويرتد القسم الآخر إلى إشبيلية. جئتني أيها الجندي بأنباء طيبة، فارجع واعلم قادتك بأنني سأسير إلى طليطلة حين ينتهي القتال فيها ويستقر. ماذا سيكون مصير صاحب طليطلة ابن ذي النور؟ ماذا ترى بشأنه؟ إن بقي حيا بعد القتال لا أرى أن يقتل يا سيدي. يسجن إلى أن أنظر بأمره. الرأي عندي يا مولاي أن يخرج من طليطلة ذليلا قبل أن تدخلها أنت وتراه، فإن طرد منها مدحورا سيبحث عن ملجأ له في ممالك الأندلس الأخرى، وسينقل إليهم ذله واندحاره وانكساره. فاجعل منه عبرة لكل ملوك الأندلس الآخرين ليقع الذعر في قلوبهم قبل أن يوقع جيشنا الذعر في ممالكهم. رأي حسن،
يكون عبرة لغيرهم. سمعت أيها الجندي؟ فانقل إلى قادتنا ما سمع. لا جدوى يا مولاي، طليطلة ساقط، فجيش ألفونسو على أبوابها وأسوارها، وما يعيقهم أسوارها وليس الجند، فجندنا لا طاقة لهم على منع اجتياح المدينة. طليطلة ذاهبة يا مولاي، فأنقذ نفسك وأهلك ومن معك. كيف؟ ابعث إلى ألفونسو، ذكره بما كان من فضلك عليه قبل أن يصل الجند إليك، استرحمه في نفسك وأهلك. أما طليطلة فلا رجاء. لا أريد أن أراه ولا أطيق سماعه. أكثر من الاسترحام والاستعطاف وكتابة الرسائل والقصائد في التذلل واستجداء العفو، فلم لا تراه وتحسم في شأنه؟ ما واجهت أمرا انشطرت فيه نفسي مثل هذا. ماذا قال لك يا ابن قرة حين قابلته في سجنه؟ قل ولا تكتم. قال إن مولاي المعتمد لن يقتلني ولا يجرؤ على قتلي، ولا يطيق فقدي، وسيردني إلى ما كنت عليه عنده. مولاي ما أردت أن أقول حتى لا تغضب. يا مولاي، هذه قصيدة كتبها ابن عمار في مرسيا، كان يريد إرسالها إليك، فأعطاها للرجل الذي يلازمه ليحملها إليك، لكن الأحداث باغتته معه فاحتفظ الرجل بها. وما فيها؟ اعفني يا مولاي من قراءتها. قل يا ابن زيدون. تخيرتها من بنات الهيجان، رميكية لا تساوي عقالها. قول سمعته وأنكرته، فماذا أيضا؟ فجاءت بكل قصير العذار، لئيم النجارين عما وخالا، قصار القدود ولكنهم أقاموا عليها قرونا طوالا. اللعنة عليه. أتوقف يا مولاي؟ بل أكمل. يا مولاي، هنا أبيات اعفيني من النطق بها. ويحك، أرني إياها. احضروه أمامي. أمر سيدنا الملك أن نخرجك من طليطلة حيا، فلا تجبرنا أن نعصي أمره فنقتلك. فماذا تقول في كل هذا؟ لا أقول يا مولاي، بل أطلب الصفح. ألست أنت من نظمت هذه الأبيات؟ أملاها علي شيطان في ساعة شيطانية. بل أنا من تعصف بي الآن لمرآك عاصفة شيطانية. قد شتمت سيدك ومولاك، وشتمت زوجة مولاك الملك، وشتمت أبناء مولاك، ووصفتهم بأقزع السباب. اصففت يا ابن عمار. الرحمة يا مولاي. اصمت.
ربما تركت حيزا للرحمة في قلبي. أما قلت لمن لقيك في سجنك إن المعتمد لا يقوى على قتلك، وأن لا طاقة له على فقدك؟ أما قلت سأهتك عرضك شيئا فشيئا وأكشف سرك حالا فحالا؟ رجوت صفحك وعفوك. صفحي وعفوي وقد خنت ولي نعمتك. هذا هو العفو الذي تستحق. ماذا؟ قتله بيده؟ قال الحاجب أنه قتله بفأس. يا الله. شج رأسه وعلقت الفأس به، فتندر من رأى أن ابن عمار تحول من وزير إلى ما يشبه الهدهد. كفى يا شهد، لا أريد أن أسمع المزيد. اعذريني فقد انسقت في الحديث. أيحزنك مقتل ابن عمار وكنت ترجين أن يخلص منه مولاي؟ قد جئتني بنبأ لا أعرف أين أضع مشاعري منه. لا يهمني ابن عمار، فقد ذهب معه ما كان منه. أما أن ينقلب المعتمد إلى هذه القسوة. يفاجئوك بنبأ يا مولاي، أما كنت تتوقعه؟ طليطلة، طليطلة، وهي كما يدل عليها اسمها مدينة الأسوار والحصون. ما انتظرت أن تكون على هذا الضعف والهوان. القلاع والحصون لا تقاتل دون رجال وجند يا مولاي، ودون ملك بطليطلة. ألم يقتل؟ بل أخرج منها في غاية الذل والهوان وعلى دابة، وسخر منه وتضاحك عليه كل من بقي من أهل طليطلة والغزاة الإفرنج، وما أشفق أحد عليه. يا أهل أندلس، حثوا مطيكم، فما المقام بها إلا من الغلط. يا أهل أندلس، أهلا أهلا أهلا. أيها الجند المتخاذلون، أسقط طليطلة بيد الفرنج ويشردوا عنواه ويذبحون، وأنتم تمنعون الناس أن يظهروا غضبهم وأن يجهروا بنقمتهم. ماذا تنتظرون؟ أن تسقط إشبيليا ثم قرطبة؟ لا تشهر سيوفكم إلا على أنفسكم وعلى بعضكم. دفن خارج المدينة كي لا يمر بقبره أحد. لماذا؟ أيخشى ابن عمار ميتا؟ لا يا مولاي، إنما هي نقمة تسري خفية بين الناس للطريقة التي قتل بها. أنا من أوجدته ورفعته، وأنا من حفظته وقتلته. أنا صاحب أمره. هل ينقمون على ابن عمار في حياته
وينقمون له بعد موته. ليس له، إنما هي حجة قد يثيرون بها أهل إشبيلية. من يتصدر لهذا يلقى مصير من يثور له. ربما بالغ ابن قرة بالأمر حرصا على مولاي، أما الناس فمن شأنهم أن ينسوا، فما هذا إلا حدث صغير هين أمام ما نمر به من أحداث كبار. إلى ماذا تلمح؟ ما يحدث في طليطلة. بل حدث هذا يا ابن زيدون، حدث وشغلنا عنه. كيف؟ أخبرته بنبأ ابن عمار أنه قتل ثم مات. يا الله، كأنما ابن طاهر كان يستمهل الموت إلى أن يبلغه مقتل ابن عمار، وبعد ذلك لم تعد له رغبة في الحياة. ما حدث أو يحدث لا تنفرد به إشبيلية أو قرطبة، وأن الهياج والاضطراب قد اجتاح كل ديار الأندلس عندما انتشر نبأ سقوط طليطلة في أيدي الإسبان وما جرى فيها من فواجع. كان أقله هنا في إشبيلية، ولكن سيخبو أوار هذه النقمة ويرجع الناس إلى أحوالهم. لا تعول على هذا يا رندي، فسقوط طليطلة سيظل يؤجج نقمتهم، ولن تهدأ إن لم ترد. وأشد نقمتهم على الجند. أترى أيها القائد أن لنا قدرة على رد جيش قشتال عن إشبيلية وقرطبة؟ لا أجزم يا مولاي، فقد استنفذ الكثير من طاقة الجيش في حرب قرطبة ومرسية. فليس إلا هذا إذن. ماذا يا مولاي؟ رددنا عنا زحف ألفونسو في المرة الأولى بما دفع له من مال وبمعاهدة التحالف. أرى أن أبعث بك إليه يا ابن زيدون، تحمل إليه الأموال المستحقة علينا وتجدد معه العهد والميثاق. لم يعد هذا يجزي، فملك الإفرنج منتش ومزهوم بنصره وأخذه طليطلة، وهي أولى ممالك الأندلس التي تسقط في قبضته، واستكباره سيتصاعد ولا ينفع معه مال أو عهد أو ميثاق. لن يأخذ الإفرنج إشبيلية ولا قرطبة. وعدتني. بماذا؟ ماذا وعدتك يا غاليتي؟ ما في خاطرك ولم يتحقق لك؟ هذه الأمنية أهمها. ما هو؟ قل لي أولا، هل حقا أمرت بأن تحول الجوامع في طليطلة إلى كنائس؟ أكنت تنتظرين مني يا أغنيس أن أبقي على مساجد وجوامع المسلمين فيها؟ هم أبقوا على كنائسنا في ديارهم. كان في حواضر الأندلس يا أغنيس نصارى، أما أنا فلن أبقي مسلمين فيها بعد استردادها. لماذا انحرفت في حديثك عن رغباتك إلى حديث مساجد الأندلس؟ هذا تابع من ذاك، وأرجو أن تفي بوعدك قبل أن تأخذ قرطبة وتحول جامعها الكبير. أي وعد؟ أما وعدتني إن حبلت أن ألد ابني داخل جامع قرطبة؟ أنت حبلى؟ بدء الحبل. لكنك ولدت من قبل. أنجبت بناتا، وقد قال لي عراف القصر: إن أردت أن تلدي صبيا فلتكن ولادتك داخل جامع.
لقد وعدتني، أتذكر؟ وأنا لا أجد أحسن من الجامع الكبير لأنجب فيه وليا لعهدك. أغنيس، ليس الأمر على هذا اليسر يا أغنيس. تطلب من صاحبك الملك المعتمد بن عباد. صاحبي، تحطين من قدري يا أغنيس. أترين صحبة بيني وبين ملك من ملوك الأندلس؟ لا بأس، لا بأس يا أغنيس، من أجلك أطلب منه، فإن لم يستجيب أمره، فإن لم يذعن أخذ قرطبة كلها وفيها ذلك الجامع. في أي شهر؟ شهران. سأنفذ وعدي لك وأحقق رغبتك يا أغنيس. كلهم سواء، ملوك الأندلس كلهم سواء عند ألفونسو، يدفعون له الجزية ويأخذون منه المواثيق، يأخذ أموالهم ويدوس مواثيقهم، وها هو يغتصب ديارهم ويقتل المسلمين. كيف ينامون على انتزاع طليطلة ونحن هنا تترامى إلينا الأنباء فتقلقنا؟ لا يأبه الواحد منهم لمصاب وفجيعة غيره. قاتل الله الفرقة، ربما حين تنتزع منهم كل ديار الأندلس. ماذا أيها الأمير؟ حين وقفت في سبتة على البحر ورنوت بنظري عبره، تراءت لي ديار الأندلس فأفزعتني الرؤيا. فإن دعينا. تطاول علينا الليل وثقل فيه الحديث. ماذا يا مزدلي؟ يا عظمة القيصر، كنت قد أقسمت ألا تضع التاج على رأسك إلا بعد أن تمضي في حرب الاسترداد. أما حان لك وضعه وقد أخذت طليطلة؟ بل عندما أدوس إشبيليا وقرطبة وأنتزعهما. متى نجهز إذن لاسترداد قرطبة وإشبيليا؟ الذعر الذي أحدثه انتزاع طليطلة جعل الأمر يسيرا.
اسمع يا ابن شاليم، تخاطبني باسمي يا سيدي؟ ما أعددته لك رد لك الاسم وأنت معروف به عند المسلمين. تذكر حين قلت لك إنك لا تصلح للحرب وإني أعدك لغيرها؟ بماذا يشرفني سيدي وإني خادمه؟ أسيرك إلى المعتمد بن عباد. هاتوا الرسالة. تكون أغلبية الجيش في قرطبة، فهي أوهن دفاعا وأقل تحصينا، وأحسب أن ملك الإسبان بعد طليطلة طامع بقرطبة. أسير إلى قرطبة يا مولاي، أتولى الأمر فيها. أريدك إلى جانبي هنا. خلف بن نجاح يسير بقسم من الجيش إلى قرطبة، وابن زيدون يتولى إدارة شؤون الناس فيها. أمرك مولاي. يا سيدي، هذه رسالة ستغضب ملك إشبيليا. هذه غايتها، ثم ما الذي يغضبه فيها إذا كنا نطالبه بأموال الجزية التي لنا؟ بل بمزيد عنها. ما عادت أمور الأندلس بعد ما أخذنا طليطلة كما هي. ليس هذا ما سيغضب ملك إشبيليا، بل ما تحدثت به عن جامع قرطبة الكبير ورغبة سيدة الملكة. احمل الرسالة ولا تجادلني بما في داخلها. لقد رفعتك إلى منزلة تقف بها أمام الملوك لتتحدث باسمي، فاحفظ هذا التكريم ولا تفرط به. أمرك سيدي. عزاؤك أيها الأمير، أنها كانت امرأة صالحة في دينها ودنياها، وثوابها نعيم الآخرة بإذن الله. كانت في الدار تلفظ أنفاسها الأخيرة فيما كنا في المجلس ندير الحديث عن الأندلس ونتأسى على ما يحدث فيها. أترى صلة بين الأمرين؟ هذه إشارة لي، وإن كانت مبهمة علي. يشغلك أمر الأندلس في كل حين أيها الأمير. أجل، يشغلني أمر الأندلس. انطلق لتبلغ ملك إشبيليا بأن موفدا من عظمة القيصر ألفونسو السادس قادم إليه، فليتهيأ لاستقبالنا بما يليق بنا. هيا بسرعة. كيف علمت بهذا؟ لم يعد الناس يكتمون، خرجوا من كتمان ما في نفوسهم إلى الجهر به في كل مجلس. وما في نفوسهم؟ النقمة يا مولاي. كانوا يخرجون إلى الطرقات والأسواق يثيرون الاضطراب فيها، وحسبنا أن جذوة سخطهم قد همدت وانطفأت، لكنهم بدأوا يعقدون المجالس. وماذا يدور في مجالسهم؟ لا يشغلهم إلا ما حدث لطليطلة، وخوفهم من أن يحدث هذا لغيرها في ديار الإسلام. حتى الجوامع، ما إن تنتهي الصلاة فيها فتنعقد فيها المجالس. إن كان حديثا فلا بأس، فوالله ما حزن أحد في ديار الأندلس كلها مثل حزني لفقد طليطلة. أما إن خرج هذا إلى حد الفتنة فلن نتهاون في أمره. رجل يبلغ مولاي الملك بأن موفدا من الملك ألفونسو يحمل رسالة في طريقه إليكم. أين حامل الرسالة؟ الرجل رسول منه. موفد الملك يرسل موفدا عنه؟ لقد ازداد ملك الإسبان استكبارا وعنجهية. رد هذا الرجل عن بابنا، وعندما يأتي موفد الملك نأذن له.
يأمر مولاي الملك بانفضاض الجامع وقد أديتم فريضة الله. هذا بيت من بيوت الله، ولا حكم فيه إلا لله سبحانه وتعالى. ما كان الجامع للصلاة فحسب، بل هو مكان نتزود فيه بالعلم ونتدارس شؤوننا وأحوالنا. السلام على الملك. وعليك السلام. التاجر ابن شالي، موفد الملك ألفونس؟ لست التاجر وليس الملك، بل عظمة القيصر وملك الملتين. ملك الملتين؟ النصارى والمسلمين. ويحك، هات الرسالة. هل لي بحديث مع الملك على انفراد؟ أثقلت أيها الرجل. أنت حامل رسالة بين ملكين، فهاتها وانتظر ردنا. ألا تقرأها أيها الملك؟ أين تنزل؟ ضربت ومن معي خباء لنا عند بوابات إشبيليا، فما أردنا أن نبيت فيها. فاذهب إذن إلى أن ندعوك أو يأتيك ردنا. أمرك أيها الملك. أرجو أيها الملك أن لا تطيل في تلبية ما في رسالة سيدي القيصر، فقد نفذ صبر سيدي من تأخركم في دفع الجزية. فهي بشأن الجزية إذن. وبما يخاطب سيدي القيصر ملوك الأندلس إلا بهذا الشأن؟ سيبلغك ردنا. ما الذي يحدث في تلمسان؟ أيها الأمير، قد أغمدنا سيوفنا زمنا ووضعناها جانبا، وانشغلنا بإعمار الديار وأعمار مراكش، فظنت فئة ضالة من زناتة أن المرابطين قد خمدت همتهم وقعدوا عن الجهاد والقتال، فجمعوا شملهم في تلمسان ونزعوا من قلوبهم الإيمان وارتدوا عن طاعة الله، ونصبوا زعيما أغروه بخلع الولاء للمرابطين. ما قعدنا والله عن الجهاد، وإنما هذه فئة ضالة سنردها عن الضلالة بإذن الله. يا مزدلي، تحمل رسالة مني إلى هذا الأمير ومن معه في تلمسان. أيها الأمير، هؤلاء القوم لا تردهم غير السيوف. إن لم تردعهم رسالتي إليهم ودعوتك فبيننا وبينهم السيف. توحد المغرب كله، وهذا خرق إن تركناه يتسع ففيه خطر دائم. تجهز يا مزدلي. يا ابن محمد، لا ترجع عنهم إلا وقد رجعوا إلى الطريق السوي. احمل يا ابن قرة أموال الجزية إلى ذلك اليهودي حيث يقيم، فلا أطيق أن أراه أمامي ثانية، وليرحل بها عن إشبيليا إلى من بعثه. هذا هو المقدار المتفق عليه، ولكن هذه الأكياس لا تعجبني، وهذا المقدار لا يرضيني ولا يرضي سيدي القيصر. نريد الضعف هذا المقدار. يا ابن شاليب، ليس التاجر ابن شاليب يحدثك، بل موفد عظمة القيصر ألفونسو السادس والمتكلم بلسانه. رد هذا المال إلى الملك الذي بعثه، يعلم أننا في مرة آتية
سنأتي لا لأخذ المال. هذا ما قاله؟ وأشار إلى مطلب آخر في رسالة ألفونسو ما أجبته إليه. أحضروا ذلك اليهودي بين يدي وأحرقوا الخيمة التي نصبها. أقلت هذا أيها الرجل؟ قلت، وما كنت أتكلم بلساني، بل باسم سيدي القيصر. نتجاوز هذا إلى غيره. في رسالة ألفونسو مطلب غامض لم أدرك مقصده منه. لا يحسن أن تسقط مطلبا لسيدي أيها الملك، وإنني أشرح ما غمض منه. قد نصح القساوسة والعرافون لسيدتي الملكة أن تضع حملها وتلد في جامع قرطبة أو بجواره، فقد كانت هناك كنيسة هدمت. لم تهدم أيها اليهودي، وما زالت قائمة وأنت تعلم ذلك، فلم لا تلد فيها؟ أيها الملك، رغبة سيدتي ورغبة سيدي أن تلد في جامع. ويحك! أتطلب هذا من ملك مسلم؟ إن كان من يطلبه سيدي القيصر ملك الملتين فلا بد من تلبية مطلبه. خذوا هذا الرجل واقتلوه. أيها الملك، لا تفعل أرجوك، وإنني أفتدي نفسي بزينة مالا وذهبا. والله لو أعطيت الأندلس كلها لأطلقك ما قبلت منك إلا دمك النجس. خذوه واقتلوه واسجنوا من معه، وأطلقوا منهم واحدا يبلغ ألفونسو ردنا. الويل للمعتمد بن عباس من غضب وانتقامه. الويل! تبعثوا بجند لا حصر لهم، يدمرون ويقتلون ويحرقون حتى يصلوا البحر من ديار الأندلس. لا تأخذكم بأهل الأندلس رحمة أو شفقة، ولا تبقوا لمدنها مثلا. سمعت ما قلت. أيها العلماء والفقهاء الأجلاء، ها قد بسطت الأمر بين يديكم وأريد فتواكم فيه، فوالله إني لا أتبين خطأ هذا الأمر من صوابه. أهي خشية انتقام ألفونسو أيها الملك؟ بل خشية الله وما يثقل على النفس من هذا الأمر. فليس من شيمنا قتل الرسول، وما قتلت ذلك اليهودي إلا لما كان منه. أما جاء هذا الرسول مهددا متواعدا؟ بلى، وكأنه يحمل إلينا أمر ألفونسو بأن نسلم له إشبيلية وقرطبة. أيها الملك، إن هذا اليهودي الذي بعثه ألفونسو قد جاء مستكبرا، وتقصد أن يحط من قدرك وقدر المسلمين، وحمل إليك مطلبا لا يحمل مثله إلى مسلم بشأن جامع قرطبة، وخرق ما اتفق عليه بشأن الجزية، وفوق كل هذا وذاك تعدى حدود الرسالة إلى ما استوجب قتله، وما تجاوزت في شأنه الصواب إلى الخطأ. أثابكم الله، فقد أرحتم ضميري وشددتم عزمي. ائذن لنا يا مولاي. لقد بادرت بالفتوى لأشد عزمه، خوفا من أن يقعد عما عزم عليه من مجابهة العدو. عسى الله أن يجعل من عزيمته للمسلمين فرجا.